جدي قرر هون انه ياخذ ماشا على المسبح وجاب اغراض كثير حلوة، فاول ما فات هون على المسبح شاف الكل عم يلعب فيها بطريقة كثير رهيبة، فهون ما فرقت معه وقرر انه هون يعمل تحديات، لكن فجاة هون طلع حرامي كثير غريب وقرر هون انه يجي يخطف بودي ويخطف ماشا، وبوقتها هون صار الشيء. تابع الفيديو الاخير لحتى تعرف شو صار بماشا وشو صار بودي كمان. لا لا اتركها اتركها ما تزتها، لا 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 لك غرقت لك غرقت، لا لا لك بلكي. اوه يا اخوان اليوم انا متحمس انا وماشا، اليوم رايحين على المسبح انا وياها وما راح تفرق معنا اي حدا، ومجهزين اغراض ومجهزين اشياء كثير حلوة. اسمعي هلا اليوم انا بدي اكشفك على حقيقتك اخيرا، انت بتعرفي تسبحي ولا لا؟ لا شوف هلا. انت بتعرفي تتسبحي؟ انا متاكد انك ما رح تعرفي تتسبحي، تعرفي ليش؟ ليش؟ لانك كل مرة بتقولي انا بعرف اتسبح انا بعرف اتسبح، وانا انا متاكد انه ما رح صدقك، صح؟ ما بعرف زي ما بدك، بس انا بعرف اتسبح. طيب هلا بنشوف اللي بيقول انه بتعرف تتسبح ماشي اكتب لي تحت بالتعليقات. المهم يا اخوان ما راح اطول عليكم، الكل يحط like لهذا الفيديو، رايحين على المسبح ورايحين نعمل اشياء كثير حلوة، حطوا like واشتراك وخلينا نروح، يلا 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 يلا. okay ماشي هلا وصلنا على شو اسمه، اسمع على المسبح. وهلا لك انا شو جبت لك؟ جبت لك هيدا الشيء عشان هلا ننفخه وننزل نتسبح بقلب المسبح. اسمع wow شو هالحلو. طبعا ننزل على المسبح؟ يلا. اسمع ما بدي اياك تغرقها. لا بلا بدي اغرقها، بدي احملك وازتك. قال هي بتقول لي اسمع، قال هي بتقول لي تعرف شو بتقول لي؟ قال هي بتعرف تتسبح وما بعرف شو. بدي احملها وازتها. لا هي ما هي بس انا بس اسمع بلكي ما عرفت تتسبح وغرقت. لا بتعرف تسبحي؟ لا ما بتعرف تتسبح، انا بقول لي ما بتعرف تتسبح. بعلمك. لا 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 ما تزتها، بلكي صار لها شيء. طيب لا تحمل. تتحمل؟ أبضاي. طب اسمعي اسمعي، جبت لك اغراض كمان، شوفي هاي شو جبت لك. شو هاي؟ اسمعي خلص خليها خليها مفاجأة، خذيها امسكيها وجهزي حالك. وانا شو جبت لك؟ انت كبير بتعرف تتسبح على حالك. إيه لا بعرف ايش بدي شيء. يا الله زي ما جبت لها شيء بدي شيء. طب شو بدي اجيب لك؟ ما بعرف. ماشي يلا يلا خلينا نروح، خلينا نمشي، يلا يلا. فوتي فوتي يا ماشا، هاي المسبح قدامك. wow شوفي المسبح، ما توقعت هالقد يكون كبير. لا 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 شو انت ليش عم شو عم تعمل هون؟ هون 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 لحظة لا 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 شوفي شوفي لك شو عم تعملوا؟ لك لا لا ما ماشا وين راحت ماشا؟ ماشا يعني بدي افتحها، يلا افتحها يا بودي افتحها. شو هي هاي؟ هاي اللي جبناها من شوي؟ هلا رح ننفخها، نخلي بابا ينفخها. وين الزر تبعها؟ يا ماشي ماشي خلينا ننفخها. ماجد ماجد محمود محمود محمود. أيوة لا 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 ما تعمل هيك، ما تعمل هيك. وين ماشا؟ وين ماشا؟ بدي ازتها بالمي. لا يا محمود طول بالك، ما بيصير هيك، ما بيصير. اول شيء خليها تلعب ماشا، اول شيء خلينا نشوف اذا بتعرف تتسبح ولا لا. لا قوصني. لا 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 انت اعطيتني واحد خربان، وانا بدي انفخ المسبح فيه. انا اعطيتك اياه، انا هلا فتت. شو عم بشتغلش؟ انا هلا. يلا ماجد ماجد. لك لا طولوا طولوا بالكم، لك طولوا بالكم، شو عم تعملوا؟ ما بصير هيك يا خينا. نعمل نافورة. يا خينا ننزل ماشا بالقبل لنشوف ماشا. ماشا ماشا عم تنفخ. قال بتقول لي ماشا قال بتعرف تتسبح، لنشوف اذا بتكذب ولا لا. لا سبيحة ما ليش انت ولا مرة شفتها ماشا؟ لا ولا مرة. لا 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 لحظة لحظة، أول شيء بدنا ننفخ هاي، بدنا ننفخ هاي كلها. نخلي نخلي بابا ينفخها. بدي انفخ هاي شو ولو بقدرش، نفسي نفسي بنقطع. عادي عادي يا رجل. لك يا زلمة ما بقدر، شوف ما اكبرها. ها؟ لا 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 حرام حرام، لك شو عم تعمل فيه؟ يا الله لا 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 يا الله بقدرش انفخها يا بودي هي. لا يا بودي بودي خلص. لحظة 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 لحظة، خليها تنزل هي ماشية شوي بتعرف تتسبح، بس أول شيء حطها بالغميق. بتعرف تتسبح؟ لا لا هون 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 مش غميقة. هات لك لا لا اتركها اتركها ما تزتها، لا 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 لك غرقت لك غرقت، لا لا ولك بلكي يا الله بسرعة لك ولك بسرعة بسرعة لك يا الله شو عم بيصير؟ كيف هيك زتيتها بالبحر بالمسبح؟ كفو عليك، شو بتعرف تتسبح؟ مين بده ينفخها هيك؟ شكلك عم تمزح معنا ها؟ هيا مش بتعرف تتسبح، ضحكت علينا. بتضحكي علي بتخليني انزل؟ ضحكت علينا، انت شو؟ ما انا بعرف انا بتسبح، عشان هيك ما نزلت، ما انا بعرف. انت بتعرف؟ واخيرا واخيرا وقعت بشر اعمالك يا بودي. وكمان ماشا ماشا معه. اجتني الفكرة، فكرة انه راح اروح اخطف بودي واخلي ماشا هي تيجي تنقذه، وبس تيجي هيك بدها تنقذه بخطفها هي كمان، هيك بكون ضربت عصفورين بحجر. بس بدي حدا يساعدني، بقدرش على بودي لحاله. اتصل على بودي الشرير إذا كان فاضي وما عنده أعمال شريرة خاصة فيه يجي يساعدني، عشان هو الوحيد اللي بيقدر يتغلب على بودي. شو واقف على جنب؟ ليش واقف على جنب؟ انت بتعرف تتسبح؟ بعرف اتسبح، شوف الشكل اللي بدي اشوفها. طب يلا هات لنشوف. شوفها شوفها. يلا هات لنشوف. لك لا، ليش عم بكب الاولاد؟ ها اوه، شكي على البطن كثير قوية. ماجد شو؟ انت وين ماجد؟ وين ماجد؟ شوك، انا ما شفتك كيف عم تشوك. انا بعرفش الشوك، انا بدي احمل ماجد. هذا كبير ما بقدر احمله. بس لحظة بدي اشرح نظارتي. هات لنشوف. يلا على السريع اشوف نط. اوه لك لا لا لا، بركي بيعرفش يتسبح. طيب اوه لا لك بدك تشقلب لورا. كيف هيك عملت؟ اعملها. طب ورجيني اشوف كيف بدك تشقلب لورا. قومني قومني، اصبر شوي. هات. قبل ما تقوم اصبري. قومني. هات لنشوف. اوه كثير قوي. يلا يلا. ماشا ماشا، اسمع نروح ننفخ هديك ونلعب فيها نشوف. okay يلا يلا انفخها انفخها مزبوط. شوفي انت هون خليكي لحالك يا بودي، ما قادر ما قادر. بس استنى استنى شوي. انا بتذكر انه ماشا حطت هاي المنفخه بقلب السيارة، اروح اجيبها واجي. خليها هون بسرعة. خد خليها. يلا خليها خليها معي انا بسرعة سريع، لانه هاي سمكة كثير كبيرة وحلوه. لكن معيش تلفون، كيف بدي اتصل عبودي الشرير؟ هاي فكرة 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 راحت من بالي. خلص لكان راح اروح اسرق تلفون بودي واتصل على بودي الشرير من تلفون بودي. اسمعوا اسمعوا ركزوا معي، انا عندي الك تحدي وعندي الها تحدي. هل انتوا قد التحدي هذا اللي بدي اقول لكم اياه هلا؟ اسمعوا ركزوا معي، بدي اياكم تنزلوا هلا على المسبح، okay؟ وبدي اياكم تبلشوا من هون لهونيك، اسرع واحد. كيف كيف؟ انا فوتوني بالتحدي. انت بس انت كبير. ما بيأثر، بدي اربح عليهن. طب يلا اسمعوا ركزوا معي. انا اللي بدي اربح. ركزوا معي ركزوا معي. انا وماشي نحن قوايا. طب خليني احكي خليني احكي خليني احكي خليني احكي خليني احكي. ركزوا معي، اسرع واحد فيكم بيوصل للطرف الثاني، okay؟ هو اللي بيكون كسبان. جاهزين؟ جاهزين. طب انا راح اعد لثلاثة وبدي اياكم تنطوا، طبعا انا راح اوقف هون على جنب، ماشي؟ يلا يلا جاهزين؟ 1 2 2 ونص 3 جو. يلا. مين راح يربح؟ مين راح يربح؟ ماشي والله احمد، ماشي والله احمد. اوه يا هذا غرق. احمد فاز، احمد فاز، انا فزت، احمد فاز. وهذا غرق يا حرام، روح ننقذه روح ننقذه. شو عم تعملي يا ماشا؟ شو عم تعملي؟ ليش هيك عم تعملي فيه؟ عشان هو زتك من شوي؟ ما بيأثر هذا، هذا عمو محمود، هذا عمو محمود عادي. شو فيها؟ فزت عليكم. مبروك، هذا اللي فاز، هذا اللي فاز. قبضاي قوي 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 جدا جدا، مبروك. طلع هو فاز على ماشا وفاز على هذاك الكبير محمود. تعبت تعبت كثير، صار لي ماشي اركض ثلاث امتار، اروح ارتاح شوي هناك. خلص يلا ارتحت. اوه هلا صار دوري انه اتسبح. ماشا ماشا اجيت لعندك، بدي اهزمك بكل التحديات اللي بدي اقول لك عنها. وينك؟ اسمعي ماشا، ليكي نروح نسبح انا وياك هنيك، بدي اتحداك احلى تحدي. دخلك وين هو هذا؟ ها هات لنشوف. ليه صحيح بدي اقول لك شغله، نسيت شغله، نسيت انه اجيب القرش الكبير. ثانية ويا جاي، okay؟ اخيرا جبته للقرش الفتاك، القرش الكبير. لا هذا الي. لا الي. هذا الي. اتركيه. عم لك اتركيه. انا شفته الي، انت قلت لي. يا الله. طب خلص اسمعي، انا راح اتسبح فيه. طب اسمعي روحي لهونيك فيه، انا راح اتسبح فيه، okay؟ لا ماشا هذا تغرق. يلا يا اخوان هلا راح انزل اتسبح وما راح تفرق مع اي حدا. يلا ها، 1 2 3 ها. بغرق يا ماشا اليوم انا. ها؟ ما غرقتني. ها؟ ما غرقتني. شو ها؟ ييه في اصوات، في اصوات. ييه عم بضحكوا، مين هدول اللي عم بضحكوا؟ يا الله اتخبى، وين بدي اتخبى؟ وين بدي اتخبى؟ اتخبى بالبراد. لا ببرد. طب كيف بدي اخطف ماشا وفي ناس؟ خلص انا راح اروح شوي شوي امشي واقرب على ماشا، لا قصدي اقرب على بودي واخطفه وبعدين بشوف شو بصير معي. يلا. اسمعي اسمعي ماشا ماشا، شو رايك تطلع على الزحلطه هونيك تتزحلطي؟ اسمع شوي شوي، اسمع اسمع اسمع، قبل قبل اطلع لفوق. ايه خليني اشوف كيف بدك تنزلي. يلا 1 2 3، هات لشوف. يلا انزلي. wow، اسمعي اسمعي، ارجع اطلع ايديها من فوق اشوفها. حلوة حلوة. حلوة. ماشي اطلع ايديها، اطلع ايديها اشوفها بسرعة بسرعة. يلا اطلع ايديها. صورني من هناك وهناك. يلا راح صورك من هناك، تكرم عيونك. يلا 1 2 3 جو. يلا انزلي. يلا يا ماشا. 1 2 3 go. wow كثير حلوة جود. okay يا اخوان، هلا بدنا نشوف مين شكته احلى. بدي اياكم تكتبوا لي تحت بالتعليقات مين شكته احلى. يلا ماشا، انت اول وحده. 1 2 3 جو. شو الشكل الفاشلة هاي؟ اكتبوها من احلى. okay 1 2 3. ها شو من احلى؟ بدي ارجع اعيدها. لا ارجع اعيدها. يلا بعرف اشوف. يلا شك شك. ما بعرف، اجرب. فرجينا جرب. okay يا اخوان، هلا عم بتسبح انا. ابو ما بدي اغرقك. لا اوعى اوعى، لا لا بعد اسمع جديد بعد السباحة. لا لا اتركني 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 لك اتركني. لا بعد لك عم بقول لك اتركني. لا بعد عني. لا ماشا ماشا، اروح اخطفها يا ماشا. البس هاي. انزل انزل يا ماشا تسبحي مالك. انزل تسبحي. ما بأثر. تسبحي انزلي. اسبحي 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 ما بأثر. اسمعي انتبهي على حالك، بس في كل شيء خطير هون. ايه؟ اسبحي صح. ايه؟ يلا ماشي انزلي. اوه حرامي وراكي، لك حرامي انتبهي وراكي. اتركها اتركها اتركها، ولك اتركني اتركها. اتركها يا ماشا اتركها. اوه شو عم تعمل؟ اتركها. شو؟ يلا اشوف. حرامي فاشل هذا، عن جد انه حرامي فاشل. المهم هاد هالفيديو كل شيء يا اخوان، حطوا like واشتراك. bye.